اي سيطرت، حطيت رجلي وسيطرت. لا، حطيت رجلي وسيطرت. انا بيه الاحمام. لا، هذا يقول لك مو هذا ابو ملك، هذا هو اللي باع لي هذا من خلي نشوف امي هاي المكتومه، هاي بيها 9 ما ادري 11. صلاة على محمد وآل محمد. 9 ما ادري 11. شوف شلون، وهذا التالات، وهذيك اللي هناك مكتومة بيها 4، وسلطانيات بعد همينة، وبيها ما ادري شنو بعد. صلاة على النبي. هذا التين، صلاة على محمد وآل محمد. يعني تطلع او تنتج، هذه تنتج، هذه هاي البستان، هاي ما عليها بالبداية هذيك البيوت، ما بيوت ما عليها. عندي اشيل الكاميرا فوق حتى تشوفوها من فوق السقف. هذا هناك رمان، وهذا تفاح وعرموط، وهذا حشنا، هذا عمار ما يستحي، خلاه الرجال يحش لنا صندوق. يلا، بس هي هاي حدود هالبستان، هاي وين هاي القوقعة، والحدود من هناك هذاك العمود وراه، هذيك الخشبة الأخيرة وراه. ينزل هذا الاصفر الشده. اي. كله نبيعه، هذا شوي شوي على حاله. لا، ما شاء الله، هي الصلاة على محمد وعلى محمد بركة، هي رحمة من الله. يعني السلام عليكم عمي، شلونكم شباب؟ مر عليكم. ايش ما ادري شو. هذا منا، هذا صف تين. اي. هذا الصف تين. ثلاث خطوط تين والبقيه. ها، هذا خط، وهذا بعدك بالاخير خط إيه، بعد تين. خط ولا خط في المشروع. ها. ها، تعال تعال والله. هاي هاي تقول لهم حارة. انا همتن من كنت بعمرهم هم لازق بالبستان، هاي ما عندنا بس جيراننا. اكيد يكون يسوون هذا. بس هيك بالحر تلقانا قاعدين. تفاح. اي. يعني تفاحات وتين. انتم ما حاطين ايديكم بيها، بس الظاهر الوالد. ها؟ فانا اجيبهم، مو اعطيهم او ابيعهم، انا شنو البيع؟ لا، اقول له شلون، شو اسمه، تقصهن، طلعهن، او هذيك ازرعهن هناك. لا، ترى هاي مزروعه قدام. ها؟ ها، هذيك. اي، كلها مزروعه. المزروعه ما شفت نخل بيها. لا، بيها كلها نخل على طول. نخلاتها حتى النشيشات القرن. ها، هذني، اي، يعني قصدي انه انا اذا اجي كم لك مثلا متر وراها. لهناك. اي. اي، هو قلت انه اذا مثلا هذا البيت وهذا البيت ثاني، قلت مثلا اذا اريد ازرع مكان مثلا هنا، هو لان النخل اهم شيء عند النخل. اي. اهم شيء.